بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. الله ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه الله سبحانك يا رب. ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. ما شاء الله. الله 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 الله. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. الله سبحانك يا رب. الله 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 الله. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه سبحانك يا رب. الله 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 الله.
هو الله الواحد القهار الله الله خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل. الله الله اذكر الله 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 وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ألا هو العزيز الغفار. ألا هو العزيز خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها. الله الله وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. سبحانك يا رب الله الله اذكر الله. ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو. لا إله إلا الله. فأني ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو. فأني تصرفون. صدق الله العظيم. ما شاء الله.